واحد الوصفه تهبل دي غلاس او شوكولا. كيما تعرفوا اللي عنده ولاد سورتو يحبوا بزاف لا غلاس والشوكولا، و انا ولادي يزادور صا. الوغ اليوم على خاطرهم حبيت ندير لهم دي غلاس والشوكولا. فوالا انا ندير دي زيسكيمو للدراري. شريت هدايا في السوق هنايا وشريتو ب10000. شوفوا سي ان مول مليح، وعنده هادو مع لي تروك بور انفون. شوفوا حتى 10000. المقادير هي نديرو جوج كيسان تاع حليب، زوج مغارف كبار تاع لا بودرة الحليب، لحظة ولا اللي عندك في الدار بودرة الحليب، وزوج مغارف كبار تاع دا شونتيي. انا درتها شونتيي او شوكولا هكذا، ما نزيد الكاكاو ما نزيد. اذا حبيت نزيد لو شوكولا على الانتيريور من الداخل نزيد شوكولا. فوالا. واذا حبيتي تنكهي انا ندير شويه لافاني، حبيتي ندير شويه لافاني. ولا اذا حبيتي تخليها هكذاك ما ديريهاش، انا لي فاكولتاتيف. وندير شوكولا. دونك البنات يتباعوا هادو مال الشوكولا هذا، يتباع اولي، يتباع اذا حبيتو تشريو. فوالا هكذايا. نبداو على بركه الله. نديرو زوج مغارف كبار تاع حليب بودره، زوج مغارف كبار تاع لا كريم شانتيي شوكولا. فوالا نخليها شويه. لا نزيد زوج كيسان كبار تاع الحليب يكون بارد. واحد، زوج، زوج كيسان. نسيي نخلطهم هكذا لي فين. فوالا دوك نضربهم وتشوفوا. نبدا البنات نطلع فيها حتى نشوف لا تيكستور تاعها. دوك نشوف ونرجع لكم. هكذا يا البنات شوفوا لا تيكستور تاع لا كلاص تاعنا كيفاش راهي. شوفوا راهي ثقيله. فوالا انا درتها شوكولا، وانتوما كيفاش حبيتو ديروها. فوالا درتها شوكولا هكذا لي في. ذوبت الشوكولا هكا. واش ندير افيك ان بانسو، ندخلو وندير هكذا افيك لو بانسو هكذايا باش يجيوني. فوالا نطليهم بالشوكولا. هكذا لازم يذوب بيان الشوكولا، سينو ما يحكملكش لي تروك هادوما. نتيا واش حبيتي. ميم شوكولا بلون يجي يهبل. ميم شوكولا بلون
يجي ما شاء الله. انا جو اسيي دو رومبليغ كاع لي باروا هذوما. شوفوا نزيد ندير وحده قدامكم. فوالا فوالا ان فات نعمر البنسو تاعي هكذا باش يكون كامل، باش يجيو كيما لي ماغنوم هادوك كيما لي زيسكيمو اللي نشريهم مغلفين بالشوكولا. فوالا يعني حاجه تهبل في هاد السخانه هادية. نزيد شويه منها. فوالا انا درت زوج، شوفوا كيفاش جاو. درت زوج، نكمل زوج واحد اخرين نديهم للفريجيدير، نديروهم واحد 20 مينوت هكذاك باش يحكموا روحتيهم، ومن بعد نعمرهم بلي كلاص. ودوكا تشوفوا. شوفوا البنات خلصت. شوفي كيفاش جاو. شوفوا فوالا. دوك نديرهم في الفريجيدير بوندون 20 مينوت ونوليو باش نعمروهم. هكذا البنات جمدوا لي. شوفوا جمد الشوكولا هذاك ابخي 20 مينوت. راني عمرت زوج، درت لهم لي باتوني تاعهم، عمرت الثوازيام نديرو سون باتوني. وهدايا نعمرو قدامكم هكذا، نعمرو قدامكم هنا، نعمرو فوالا داني مغرف هكذا اللي فيه. نديرهم الكونجيلاتور يجمدوا. قلت لكم مينيموم 3 اور ماكسيموم نديروهم 5 اور باش يكونجيليو. فوالا شوفوا. دوكا نقول لكم واش ندير بلا كلاص اللي بقات لي. هكذا البنات ديتهم يفون سو كونجلي. انا عندي لي بتيت بواط هادوما باسكو بقات لي لا كلاص، نديرهم فيهم، نديرهم في لي بتيت بواط. فوالا كوم سا. هاي وحده هكا. لا دوزيام la deuxième. نكمل كاع اللي بقالي. هكذا البنات. ولا البنات بقاو لي هادوما الزوج نديوهم الكونجيلاتور. كي تخلص كي تجمد لا كلاص تاعي نوليو ونديرو لا ديكوراسيون تاعنا. انا حضرت شويه الشوكولا بلون، قطعته الشوكولا بلون نديرو في البان ماري و نذوبو باش ندير لا ديكوراسيون. شويه بلون شويه شوكولا اولي. دوكا كي تجمد لي لا كلاص تاعنا نوليو باش نشوف كيفاش نديرو لا ديكوراسيون. هكذا البنات لي زيسكيمو تاعنا راهم واجدين. انايا خليتهم ليله كامله، ليله كامله. وشوفوا الريزولطا. دونك نسي نحيهم. شوفوا فوالا لي سكيمو تاعنا جاو يشهيو وجاو ناجحين 1000%. شوفوا نحي دوزيام. شوفوا البنات لو troisième. شوفوا اي لو quatrième. شوفوا البنات نتمنى تديروا كامل هاد لا روسيت، راهي ناجحه. وإلا حبيتو لا ديكوراسيون، انا ما حبيتش، انا ولادي ما يحبوش لي كاكاوات فوق لي زيسكيمو. نذوب شوكولا، حبيت نذوب شوكولا بلون وندير بتي ديكوراسيون الفوق. نتوما واش حبيتو ديروا تذوبوا الشوكولا وتديروا مكسرات اللي تحبوها داخل كاكاوات ولا واللي حبيتو،
وتذوبوا الشوكولا معاها وتديروا فوق فوز اسكيمو. خلاص مي جاو رائعين، جاو يهبلوا. فوالا. وهذه لي بتيت بواط لا كلاص اللي بقات لي. شوفوا البنات كيفاش جات. دوك ندير لكم في طبق التقديم وتشوفوا الريزولتا مليح في طبق التقديم. هكذا لي في انا. شوفوا ديت واحد ذوبت الشوكولا الشوكولا بلون بلوتو، وندير هكذا فوقو. فوالا هكذايا. نزيد الثاني. فوالا هادي لا ديكوراسيون كيما حبيتي نتيا. فوالا ناخذ الثالث. فوالا هذا هكذا. نديرو الشوكولا بلون كيما حبيتو، يعني الديكوراسيون تبقى اختياريه. شوفوا واش درت. فوالا شوفوا البنات. شوفوا جاو يهبلوا، جاو شابين بزاف. نكمل لو ديرني البنات ولكم وتشوفوهم في طبق التقديم ان شاء الله. ولا حبيتو ديروا هادوما بور لي زونفون، هادوما ديروهم كيما حبيتو. شوفوا البنات. فوالا نردهم للكونجيلاتور باش هذيك شوكولا بلون يشد لي يتكونجلاو، ونعاود نشوفوه في طبق التقديم. شوفوا البنات لي بوط اللي بقاو لي. شوفوا درت فيهم لي كوب. فوالا درت فيهم لي كوب دو كلاص. دوك تشوفوهم في طبق التقديم. هكذا البنات بالصحه والراحه. شوفوا الريزولتا فينال. درت دو كوب. هذه درت لها في شوكولا بلون. هذوك البواطات اللي درتهم في الكونجيلاتور انايا درت له الشوكولا بلون بلس درت له هذيك الحلاوه فوق. شوفوا نوز اسكيمو. شوفوا البنات الريزولتا يهبل. ما تنساوش ديروا ابوني على ماشين وديروا جيم كومونتيو البنات اذا عجبتكم لا روسيت تاعي. يفو كومونتي، يفو ديروا جيم لا فيديو هكذا توصلكم فيديوهات جداد. وما تنساوش لا كلوش هذيك. فوالا شوفوا البنات سمحوا لي الديكو. شوفوا انا ديكوريت برك بالشوكولا بلون. شوفوا لي كوب تاوعي. شوفوا البنات بالصحة والراحة. نحبكم يا احلى ناس، والسلام.